تفسير حلم رؤية الحريق في المنام. إن رؤية الحريق في المنام يكون ذو تفسيرات متعددة ومختلفة عن بعضها البعض، حيث أن كل تفسير خاص بهذا الحلم يكون راجع إلى الطريق الذي يظهر به الحريق في الحلم. فإن الحريق بشكل عام لم يكن من الأحداث المحببة لدى الجميع، حيث أنه يعتبر كارثة يتم التعرض لها فتكون سببا في الكثير من الخسائر. فمن الممكن أن يؤدي الحريق إلى تدمير المباني وحريقها، مما يجعلها في حالة سهلة للهدم والانهيار. وفي هذه الحلقة سنقدم لكم التفسير التفصيلي لرؤية الحريق في المنام، فتابعوا معنا. أولا، تفسير رؤية الحريق في المنام لعالم التفسير الكبير ابن سيرين. يقول الإمام محمد بن سيرين أنه عندما يرى الشخص في الحلم أنه يحرص على إشعال النار والحريق من أجل التدفئة في فترة البرد، وقد يكون الحريق من أجل تدفئة المكان في المنام، يشير إلى الأموال الكثيرة التي سوف يحصل عليها. أما عن رؤية الشخص في المنام للحريق يشتعل حوله بشكل كبير، إنما ذلك دليل على ارتكاب الكثير من الأخطاء والأعمال المحرمة في الدين. ورؤية اشتعال الحريق في الملابس يكون دليل على أحداث سيئة سوف يتعرض لها الرائي. أما عن تفسير النابلسي لرؤية الحريق في المنام، والنابلسي من عظام مفسر الأحلام، يقول الإمام النابلسي أنه إذا رأى الشخص في المنام الحريق يشتعل في المنزل، فهذا يشير إلى الفتنة الكبيرة التي سوف يتعرض لها. ورؤية اشتعال الحريق داخل قلب الرائي في المنام يكون دليل على تعرضه للحزن والهم والمشاكل. ورؤية اشتعال الحريق في جسد الرائي إنما يشير هذا إلى الأحداث السيئة التي سوف يتعرض لها في حياته. أما إذا رأى الشخص في الحلم الحريق يشتعل في المنزل، فهذا يدل على الخير الكثير. أما عن تفسير حلم رؤية الحريق بالنسبة للرجل، إذا رأى الرجل في الحلم الحريق يخرج من المنزل ولكن لا يوجد به دخان، فهذا يدل على أنه سوف يحج في القريب العاجل. أما إذا رأى الرجل في المنام الحريق يشتعل في قد أحد السيدات، فهذا يدل على التخلص من المشاكل والتخلص من الأمور والمشاكل الصعبة التي يعاني منها. أما إذا تعرض الرجل في الحلم للحريق واحترقت ملابسه بالكامل، فهذا يدل على الخسارة التي يتعرض لها الرائي. أما عن تفسير حلم رؤية الحريق للفتاة العزباء في المنام، إن رؤية الحريق في حلم الفتاة العزباء دليل على الزواج في القريب، وسوف يكون هذا الزواج ناجح. ورؤية احتراق الفتاة بالنار في الحلم يشير لاقتراب موعد الزواج. وعندما ترى الفتاة أنها دخلت في مكان مليء بالحريق، فهذا يدل على ارتكاب الذنوب والمعاصي. ورؤية الحريق في منزل العزباء دليل على التغيرات الإيجابية التي سوف تحدث في حياتها. أما عن تفسير حلم رؤية الحريق في المنام للسيدة المتزوجة، إذا رأت السيدة المتزوجة الحريق في المنام، هذا يشير إلى الحمل في القريب العاجل. أما إذا رأت الحريق يشتعل ويتوهج، فهذا يشير إلى الخلافات والمشاكل التي تحدث بينها وبين زوجها. وقد يكون الحريق في حلم المتزوجة دليل على الرزق الوفير والخير الكثير. أما عندما ترى المتزوجة منزلها يحترق، فهذا يدل على أحداث جديدة سوف تحدث في حياتها. أما إذا رأت الحريق داخل المنزل، فهذا يشير لأنها سوف تحج في القريب العاجل. أما عن تفسير حلم رؤية الحريق في المنام للسيدة الحامل، قد يكون رؤية الحريق في منام السيدة الحامل دليل على نوع الجنين الذي سوف ترزق به. أما عند رؤية الحريق مشتعلا كثيرا، يكون دليلا على أنها سترزق بأنثى. وقد يكون الحريق المتوهج في المنام بالنسبة للحامل دليل على مولودها الذكر. أما إذا رأت الحامل في الحلم أنها تحترق بالنار، فهذا يشير إلى تعرضها لبعض الكلام السيء. وعن خروج النار من منزل السيدة الحامل يكون دليل على الحج في القريب، وذلك في حالة عدم وجود دخان. إذا أعجبك الفيديو من فضلك اضغط لايك واشترك بالقناة ليصلك كل جديد.